هلا وشلونكم؟ واليوم راح اسوي وياكم اطيب باسطة معكرونة ويا الدجاج، كل سهلة وطعمها يجنن. ويلا نشوف الطريقة. نبدي بالوصفة. بسم الله. عندي صدر دجاج كانوته مكعبات بهذا الشكل صغار. حنضيف التوابل: ماجي، بابريكا، ثوم بودرة، بصل بودرة، فلفل اسود وملح. نضيف رشة من زيت الزيتون. نمزج المكونات. هنغطي ونتركه نص ساعة ونكمل الوصفة. بعد نص ساعة ننزل الصدر دجاج بطاوة حامية ونحمسه كله زين. بعد ما انحمس عندي صدر الدجاج وتغير اللون صار بهذا الشكل، اضيف ملعقتين من الطحين، اضيف مكعب من الزبد، اضيف المعكرونة، ملعقة من الكاري، اضيف الحليب، ظرف من الماجي، رشة من الملح. هغطيه واتركه لما تستوي المعكرونة. وهاي بعد ما استوت عندي المعكرونة نضيف على وجه جبن موزاريلا، نغطيه شوية بس يذوب عندنا الجبن. هاي بعد ما ذاب عندي الجبن. شوفوا لي الشكل النهائي. نجرب الطعم ونقول بسم الله. جربوها، الصراحة طعمها يجنن. واتمنى اذا حبيتوا هذا الفيديو لا تنسون بالضغط على زر اللايك والمتابعة والتعليق الحلو، واقولكم سلامكم العافية. مع السلامة، انتظروني في فيديو جديد.